انا مش معايا فلوس. الفلوس اللي معايا مش هتقضي. محتاج مكان؟ لسه هتعلم. يا ترى محتاج اسيب الشغل؟ استنى، ابدأ بزنس في المجال اللي انت بتحبه، ولو مش مصدق ان انت ممكن تحقق ارباح من مجال شغفك، اسأل جوجل. شوف ناس كتير عملت نجاحات من شغفهم. دور هتلاقي افكار مشاريع ناجحة جدا في مجال شغفك. استنونا، هنتكلم عن افكار كتير عن البزنس من البداية، قصص نجاح وافكار كتير ملهمة هتساعدك تاخد خطوة في دنيا البزنس. انا معاك دعاء العدلي، وانت بتسمع برنامج سنة أولى بزنس على راديو تسعينات FM. استنونا. سنة أولى بزنس مع دعاء العدلي، كل يوم 3 الساعة 12 إلا ربع الصبح على تسعينات FM. يا صباح الخير والتفاؤل والبركة والبزنس على كل مستمعين راديو تسعينات FM وأصدقاء برنامجنا سنة أولى بزنس. وصلنا النهاردة في رحلتنا للحلقة 11. رحلتنا بدأت مع سنة أولى بزنس في دنيا ريادة الأعمال والمشروعات متناهية الصغر والصغيرة شوية. أنا دعاء العدلي، رائدة أعمال وكوتش متخصصة في البزنس. تقدروا تعرفوا عني أكتر لو تابعتوا صفحتي دعاء العدلي على الفيسبوك. في رحلتنا مكملين مع بعض رحلة ريادة الأعمال والمشاريع الصغيرة ومتناهية الصغر. بدأنا رحلتنا من أول حلقاتنا واتكلمنا عن أهمية ريادة الأعمال وعقلية رائد الأعمال ورائد الفكر، وبعد كده دخلنا على أهم 10 طرق لتوليد الأفكار الملهمة وإزاي فكرتنا تبقى فرصة في دنيا ريادة الأعمال. وصلنا للحلقة 3 واتكلمنا عن أهمية الشغف وإزاي نعمل دراسة للسوق اللي احنا داخلين عليه. وبعد كده وصلنا للحلقة 4 واتكلمنا عن نموذج العمل التجاري البيزنس موديل كانفا وأهميته في أي بيزنس بنبنيه وبنقومه. وصلنا بعد كده للحلقة 5 واتكلمنا عن مبادئ التسويق وأهميته. وبعد كده الحلقة 6 اتكلمنا عن الخطة التسويقية في ورقة واحدة، ودي من أكتر الحاجات اللي بتفرق إزاي الواحد يعرف يسوق للبيزنس بتاعه صح، خطوة خطوة خطوة. رحنا للحلقة 7 ووصلنا ان احنا اتكلمنا عن أهمية التسويق على طريقة شبكات التواصل الاجتماعي او زي ما بيقولوا عليه السوشيال ميديا ماركتينج. وده الجديد يعني هو ده التطور بتاع الماركتينج في الدنيا بتاعتنا، لان السوشيال ميديا بقت في حياتنا اقوى من كل الحاجات القديمة وهي الجديد بالكامل. وصلنا للحلقة 8 واتكلمنا عن أهمية البراندينج، وبعد كده اتكلمنا في الحلقة 9 عن مصادر التمويل وإزاي نعرف ننشئ مشروع تجاري خاص بينا ونموله صح بكل الأفكار بتاعته. وصلنا للحلقة 10 واتكلمنا عن أهمية المبيعات. والنهاردة مكملين معاكم في الرحلة بتاعتنا في جزئية صغيرة في جزء المبيعات حبيت أكمله معاكم النهاردة في حلقتنا 11، وهو نقطتين مهمين جدا. نقطة اسمها توقعات المبيعات. أنا بتوقع إيه من المبيعات دي، وبتوقع إن أنا أوصل لنقطة التعادل في الشهر الكام. يعني مثلا لو أنا التعادل ببيع 300 وحدة في الشهر، فممكن ببيع في أول شهر 100 وحدة، تاني شهر ببيع 150، تالت شهر 200 وحدة، رابع شهر 300. يبقى أنت وصلت لنقطة التعادل بتاعتك بعد أول 3 شهور من بداية المشروع. مهم جدا تعرف انت هتوصل للنقطة دي ازاي، وتقدر توصل لتوقعات المبيعات من خلال دراسة السوق ودراسة المنافسين وحجم السوق وخطة التسويق اللي احنا اشتغلنا عليها من أول حلقة لحد النهاردة. مهم جدا برضو نعرف نقطة التعادل هي كمية المبيعات اللي بتساوي عندها إيرادات المشروع بتاعنا مع التكاليف الإجمالية الثابتة والمتغيرة. يعني قبل النقطة دي المشروع بيبقى لسه ما يعتبرش فيه أي دخل أو يعتبر بيخسر، بعدها بيحقق أرباح. بمعنى تاني هي أداة بنستخدم بيها عشان نعرف مشروعنا هيبدأ يغطي فلوسه بعد وقت قد إيه. مهم نعرف التكاليف الشهرية ونعرف إمتى المبيعات تبدأ تحقق أرباح، ونفهم نقطة التعادل إنها بتساوي التكاليف الثابتة في الشهر والربح اللي بيتحسب بالوحدة كل أرباحنا، يعني بيساوي سعر بيع الوحدة ناقص التكاليف المتغيرة. ونقدر نقول إن مع الوقت
بنوصل لنقطة التعادل، إن أنا اللي أنا صرفته جبته، وأبدأ يبقى فيه بروفيت من البيزنس بتاعي. هنطلع فاصل بسيط ونرجع نكمل حلقتنا النهاردة سوا، استنونا. ومكملين مع بعض وبنتكلم عن البراند نفسه. في 4 حاجات أنا بيفرقوا معايا في أي صورة ذهنية عن البراند، وهم بداية من شخصية البراند. يعني إيه شخصية البراند؟ إيه الحاجات اللي أنت عايز تحسسها للعميل من ناحيتك ودايما فكرك بيها وليها علاقة بمشاعرك أو بالمشاعر مثلا عنده هو؟ زي مثلا لما بتشوف كوكاكولا بيجي في دماغك إيه؟ دايما بيجي في بال الناس الفرحة، لأن كوكاكولا ربطت الفرحة بيها. والصفات الإنسانية اللي بيملكها المشروع بتاعك مهمة جدا إنها توصل للناس. إيه نوع العلاقة اللي هتكون بينك وبين كل شريحة من عملائك، أو بتعتبرهم إيه بالنسبة لك؟ الانطباع اللي عايزهم ياخدوه عنك، علاقتك بيهم الحقيقية،
كل شركة وهي بتتكلم مع الناس لازم تنسى إنها شركة وتحاول ترجع لأصلها الأول اللي هو إنسان. فلازم تكون عندك نفس صفاتهم الإنسانية عشان تعرف تبني صداقة مثلا. ملتزم، مرح، رياضي، قوي، واثق من نفسه، عاطفي، حساس. مهم إن الفاليوز بتاعتك تظهر جدا وانت بتعمل شخصية البراند بتاعتك، وتكون عارف الثقافة بتاعتك كويس، قيم البراند بتاعتك اللي هتبقى دايما متمسك بيها، الثقافة اللي بتبقى مرتبطة بأصل وثقافة العميل. يعني لو مستهدف براند في الخليج بيبقى ليه ثقافة خاصة ببلاد الخليج، لو بتبقى مستهدف براند في مصر بيبقى ليه عادات وتقاليد وأفكار خاصة بيه، وكل بلد ليها شكلها وليها عاداتها وليها أسلوبها. وده مهم جدا جدا إن الاعتقادات والعادات والتقاليد بتفرق جدا في ثقافة البراند مع المكان اللي هو فيه، وده من أهم الحاجات. ودايما شريحة العملاء مهمة جدا، إحنا نعرف برضو هم حابين البراند بتاعنا بناء عليه. تاني حاجة هي صورة البراند. دايما اسم المشروع بتاعك ودايما اللوجو وبيعبر عنك، دايما الألوان الأساسية هي ألوان شبهك. حاول دايما تخلي كل الحاجات دي بتعبر عن شخصية البراند بتاعك، مشروعك، ومتماشية مع شريحة عملائك. خد وقتك ودور كويس قوي عن الألوان وعن القيم بتاعة ألوانك اللي فعلا هتبقى علامة مميزة ليك في دنيا البراندز بتاعتك بإذن الله. المطبوعات اللي هتعملها للمشروع بتاعتك سواء كروت، سواء بانرز، سواء تغليف أو أي حاجة خاصة بالبراند، مهم جدا جدا إن أنت تراعي فيها الألوان والديزاين. وحتى لو بقى معاك تيم في الشغل مهم جدا إن أنت تبقى عارف اليونيفورم بتاعهم شكله عامل إزاي، ألوانهم، الجزء ده مهم جدا، ودي الصورة اللي دايما بتنطبع في ذهن العملاء بتوعك. صوت البراند مهم جدا. يعني ايه صوت البراند؟ انت بتقول ايه عن البراند بتاعك، وبتقوله ازاي، وبتقوله ليه، واهمهم هتقول اللي عندك للعميل ازاي. ايه هو اسلوب كلامك وحوارك؟ ممكن يكون رسمي، طب ممكن يكون شبابي، ممكن يكون وقت هزار. اللغة اللي بتتكلم بيها مع الناس دي مهمة جدا. إن مثلا لو جينا فتحنا مطعم صيني في مصر، هل الناس اللي جواه هتتكلم صيني ولا هتتكلم مصري؟ وشكلهم هيبقى عامل إزاي؟ هل هيعبر عن هويتهم وفي نفس الوقت هيواجبوا البلد اللي هم فيها؟ وده موجود في فرايتيز كتير قوي، مطاعم سورية ومطاعم لبنانية ومطاعم يابانية زي حاجات السوشي وأشكال وكتير. لما بتدخل للوهلة الأولى عينك بتشوف إن المكان ده طبعه بلده، ولكن هم بيعرفوا يتخاطبوا معاك بلغتك علشان يقربوا وجهات النظر، ولكن انطباعك عنهم بتاخد فعلا انطباع عن البلد دي، وده مهم جدا. مشروعك مهم جدا انه يبقى لغته شبهك. في ناس كتير بتعمل الميكس ما بين الانجليش والعربي، ما بين العربي بس، ما بين الانجليش بس. دايما شوف العميل اللي انت بتخاطبه انهي عميل، وده مهم جدا ان انت تعرف انت بتخاطب مين، فصوت البراند بتاعك يوصل له صح ويوصل بالتون اللي انت عايزه فعلا يوصل. المشاعر وتأثيرها اللي دايما موجودة في كلامك بيفرق جدا مع العملاء بتاعك. علشان كده من المنطق ان احنا يبقى فيه دايما لغة ثقافية ولغة تفاؤل ولغة بهجة موجودة، لأن الناس دايما بتروح للحاجة المبهجة السعيدة اللي بنوصل لهم جمال الحاجة اللي احنا بنعملها صح، وده بيفرق جدا في شخصية البراند. عندنا حاجة مهمة قوي قوي هي الصورة الذهنية بتاعتنا. يعني ايه الكلام ده؟ احنا كل الكلام ده شخصية البراند او صورة البراند او صوت البراند بيوصل ايه للعميل بتاعنا؟ بيوصل ان الحاجة اللي عايزها تيجي في دماغ العميل اول ما يشوف منتجك او يستخدمه. عايز انه يكون ليه نظرة المجتمع للعميل ده اللي بتستخدم منتجك. مثال عربيات فولفو في العالم دايما الشعار بتاعها الأكثر أمانا، فدايما أي حد بيفكر يركب عربية فولفو لأنه هو متخيل إنها عربية فيها أمان عالي. مرسيدس من أكتر العربيات اللي الناس دايما حاطة في ذهنها إنها عربية فخمة وفخامتها عالية ففارق معاهم. كانت تويوتا دايما بيقولوا إنها الأكثر توفير، ولكن هو عالميا فعلا هي أقل في الفلوس من باقي العربيات، ولكن عربية جودتها عالية وفعلا بتوفر لأصحابها كتير، وده كان الكونسبت الياباني بتاعها. الخطوات اللي بتعملها عشان توصل الصورة الذهنية دي لعميلك
لازم دايما تطور المنتج اللي بيخدم الصورة الذهنية دي. زي 7 أب الانتعاش والروقان، دايما بيطوروا مشاريعهم بشكل مستمر علشان يوصل ويخدم الروقان اللي هو الصورة الذهنية اللي عند العميل بتاعه. وده موجود في أغلب إعلاناتهم، موجود في أغلب الإعلان. يعني أول ما بتشوف الصورة قبل ما تقرأ كلمة بيجي في دماغك 7 أب الروقان. وده من الحاجات المهمة إن احنا برضو نحط الأفكار الملهمة اللي توصل للعميل الرسالة قبل بس ما يقرأ الإعلان، بمجرد بالصورة الذهنية أو بالفوتوز اللي بتعبر عن المنتج بتاعك. الترويج كله بيصب في رسالة واحدة اللي هي الصورة الذهنية اللي عاوز عميلك يحفظها عنك. يعني الفيديوهات، البوستس اللي موجودة، الفاوتشرز، البانرز، أي حاجة ريليتد بأن أنت بتعلن عن منتجك، كله بيبقى ليه هوية واحدة، ايدنتيتي واحدة، بتوصل لعميلك صورة ذهنية إن المنتج ده معمول عشانه، معمول علشان يساعده ويفرق في حياته. ففعلا بينطبع عنده الصورة دي ويفرق معاك أنت قبل أي حد تاني. التكرار لحد لما عميلك يحفظها، ده من الحاجات اللي بتخلي ناس كتير قوي لما سبحان الله تبقى ماشية على الكوبري وبتسمع في الراديو أو تسمع إعلان في الراديو ويجي قدامها بانر كبير قوي لمنتج معين، الصورة الذهنية اللي بتنطبع في دماغه إن هو شايفه وسمعه وحسه بتفرق مع عملاء كتير. علشان كده الماركتينج الصح لأي منتج بيفرق جدا إنه يربط العميل بتاعك بصورة ذهنية مميزة عنك، وفعلا يحس إن ده معمول علشانه وإن المنتج ده اتوجد علشان خاطره هو. يعني من الآخر ما ينفعش فولفو تركز على الأمان من غير ما تكون عربية قوية فعلا وأكتر أمان عن غيرها. وما ينفعش ماركة عربيات جديدة لما تفكر تعمل براندنج تعمل على أساس الأمان، لأن خلاص فولفو كانت سابقاها فيه. دايما طور، دايما شوف نفسك مميز، دايما حط الأفكار وحط القيمة بتاعتك في المنتج بتاعك ووصله للعميل بتاعك صح. اطبع صورة ذهنية، حاول دايما تكون مختلف ومميز out of the box. أكيد هيبقى عندك العميل المثالي بإذن الله، وأكيد المنتج بتاعك هيوصل في حتة مميزة وتكبر في الماركت ويبقى ليك هوية كبيرة جدا تفرق معاك ومع دنيتك ومع كل الناس. هنطلع فاصل ونرجع نكمل معاكم.
مكملين مع بعض عن العميل وعن دورة حياة العميل والقيمة المضافة اللي أنا بعملها له. طب ثانية واحدة، هو دورة العميل اللي هيشتري مني بتيجي كل قد إيه؟ كل منتج بيختلف في حياته دورة العميل بتاعه. يعني منتجات الأكل الناس بتشتري أكل كل يوم، منتجات اللبس الناس بتستنى تشتري لبس في مناسبات أو في مواسم أو دخول شتاء أو دخول صيف، بيبقى ده أكتر وقت عليه طلب. كل منتجات بتفرق دورة العميل بتاعها عن التانية، فمهم جدا إن أنا أعرف إمتى المنتج بتاعي يفرق مع العميل. في عميل لو أكل مثلا بيبقى ممكن كل يوم، لو لابتوب بيبقى كل 3 سنين، وطبيعة المنتج بتفرق وجودته مع العميل بيفرق، إن العميل بيشتريه مرة واثنين وثلاثة. في ناس زي عفش البيت أو الفرش بتاع البيت، في ناس بتشتري مرة واحدة في العمر، وفي ناس حاجات بتغير عفشها كل سنة. نوع العميل بيفرق جدا جدا جدا. مهم إن احنا نقوي علاقتنا بالعملاء بتوعنا، ودايما نزود حبهم وولائهم لينا، علشان لو في اي اوفرز او في اي تجديد او في اي حاجة جديدة بقدمها، بيكونوا اول الناس اللي بيشتروها، وبيكون فيهم هم المهتمين الاكبر، لانهم بالفعل جربوا المنتج بتاعي وجربوا الخدمة اللي انا بقدمها وعرفوا المستوى بتاعي، فبيكونوا دايما هم اكتر ناس ضايقين الموضوع وعارفينه وفارق معاهم. القيمة المضافة اللي أنا دايما بقدمها، أنا دايما القيمة المضافة دي أنا بشبهها إن إحنا مسكن الألم. يعني إيه مسكن الألم؟ إيه نوع الألم اللي أنت عايز تخففه عند العملاء المحتملين بتوعك؟ يعني إزاي هيخلي حياتهم أسهل؟ طب إيه الحل للمشكلة اللي هتحلها لهم؟ أو إيه هي الحل للمشكلة اللي هتقدم لهم منتج يحلها؟ لازم كويس قوي نعرف إحنا وجودنا هيفرق ازاي في الماركت، وقد ايه المنتج بتاعنا هيحل حاجة، وده من اكبر الحاجات المهمة في الدنيا بتاعتنا. ازاي هنملى الفراغ في السوق، لان مهم قوي يبقى فيه حتة نملاها والمنتج بتاعنا يبقى مميز. والتميز هنا اللي بيخلي عملتك او ان انت تبقى فعلا عملك فريد من نوعه او منتجك فريد. حتى لو بتقلد الناس، انت لما بتعمل حاجة بروح مختلفة وبنكهة مختلفة، ففعلا بيبقى عندك يونيكنس، مفيش اتنين زي بعض. حتى يعني على سبيل المثال بيبسي وكوكا كولا، بيبسي ليه طعم، كوكا ليها طعم، رغم انهم شبه بعض في الظاهر، ولكن في الجوهر هم مختلفين. في اختلاف كتير قوي ما بين حاجات كتير قوي موجودة، زي الاندرويد وزي الاي او اس، اختلافات فظيعة، وده ليه العملاء بتوعه وده ليه العملاء بتوعه، وده ليه تميز وده ليه تميز اسفة. المهم نبقى عارفين احنا بنقدم ايه، وبنصنع منتج عامل ايه، وعليه طلب شكله ايه، بوصله للعملاء بتوعي ازاي. الجودة بتاعتي مهمة قوي قوي قوي، خدمة ما بعد البيع دي مهمة قوي، ومتابعة رضا العملاء، الفولو اب ده مهم قوي قوي قوي. السايكل بتكمل بالفولو اب علشان تعرف لو في اي مشكلة، لو في اي رأي اخر للعميل، لو في حتى شكر واحساس بان انت عامل حاجة مميزة، ده بيديك الدفعة وبيفرق معاك في الدنيا بتاعتك ان انت تكمل وتعرف وجودك فارق قد ايه مع العملاء بتوعك. السهولة والبساطة مهمة جدا، ان احنا نبقى عارفين احنا بنوصل ازاي والدنيا بتاعتنا بتكبر ازاي، علشان نقدر ناخد خطاوي لبكرة، وناخد فعلا بصمة وخطاوي ثابتة في الدنيا بتاعتنا، فنقدر نطور، نقدر نجدد، نقدر دايما يكون لينا العلامة المميزة بتاعتنا، البراند القوي اللي نقدر نبنيه. حتى لو البراند ده كان في حاجة بسيطة، حتى لو كان بداية حاجة بسيطة. أعرف ناس عملوا منتجات مربى في البيت، بدأت حد بمنتهى البساطة بتعمل أنواع مربى، النهاردة بقت براند موجود في الماركت، وبقت ليها في كل المحافظات فروع. حاجة بسيطة ولكن هي قدرت تحط بصمتها. موجود أنواع كتير من نفس فكرة المربى، ولكن هي قدرت تعمل حاجة مميزة، حاجة ليها روح، طعم مميز، أفكار ملهمة. وده اللي الناس بندور عليهم، بندور ان احنا فارق معانا الحاجات البسيطة الجميلة اللي بتفرق مع الناس اللي حوالينا جدا.
الحاجات بيتلعب بيها فكرة مثلا زي ما احنا قلنا فولفو في قيمة الأمان، في عندها أمان، ولكن العربيات الباقية عندها أمان، ولكن هي اشتغلت على حتة إن دي القيمة المضافة بتاعتها. زي الآيفون لعب على الجودة، ورغم إن في موبايلات كتير قوي فيها جودة وفيها كواليتي حلوة قوي، ولكن هو حاول يركز على الحتة دي، فانطبع عند العميل بتاعه الصورة الذهنية دي، وقدر يدي القيمة المضافة دي للعميل وفرق معاهم. مهم جدا ان انت فعلا تعرف انت مين، وتعرف انت ماشي على الخطاوي مظبوط. سهل ان الناس تنجح، لكن صعب انها تستمر في النجاح. مهم قوي ان انت لما تاخد الخطوة وتنوي تعمل حاجة مميزة باسمك، تتعلم صح، تاخد خطوة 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 مظبوط، تعرف البيزنس بتاعك انت مين وبدأت ليه، وايه الواي تاني وتالت وعاشر دايما اقولها. انت هتاخد الخطوة دي مجرد انا واحد عايز اعمل بيزنس وخلاص زيادة فلوس وبس، ولا واحد عايز يسيب اثر، يسيب بصمة، يسيب حاجة للناس الدنيا بتاعته، لمجتمعه، لبلده، لكل حاجة صغيرة ولكن فارقة. في حياتنا دايما بنقولها خطوات صغيرة لكن دايما بتدي انجازات كبيرة والهامات كبيرة لناس حوالينا تقلدنا وناخد بايديها، يفرقوا واحنا نفرق، وكل مجتمعنا يفرق في الظروف اللي احنا بنعدي بيها. مطلوب من كل الناس اللي عندها وعي وعندها فعلا افكار ملهمة ان يطلع فكرته للنور. في ناس كتير قوي موجودة النهاردة تقدر تساعدك ان انت تخرج فكرتك للنور، تمشي على الخطاوي مظبوط. البزنس حلو، البزنس سهل مش صعب زي ما الناس بتقول. سهل ان انت تعرف فكرتك، تعرف نفسك، تعرف امكانياتك، ادرس الموضوع. سهل ان انا اخد خطوة ان انا ابدأ اتعلم واتطور وادرس واعرف انا رايح فين، واخد خطاوي لبكرة هتلهمني وهتلهم دنيتي وهتساعد بلدي انها تتطور ويبقى ليا بصمة في مجتمعي. شكرا لكل الناس اللي سمعوني النهاردة. انا دعاء العدلي وانتوا كنتوا بتسمعوا سنة اولى بزنس. ان شاء الله ميعادنا الثلاث الجاي 12:15. تسمعونا على كل خير. باي باي.